بونجور لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم نكملوا ليكسبليكاسيون ديال لي مود دو رومبورسمون. كيماش من قبل المود دو رومبورسمون انفين والمود دو رومبورسمون باغ امورتيسمون كونستانت. دابا نشوفوا مود de remboursement par annuité constante. Sa définition, vous payez un montant fixe à chaque période et cette somme est divisée entre le paiement des intérêts et le remboursement du principal. Ça veut dire quoi? Ça veut dire أننا هاد le remboursement par annuité constante كنخلصوا لا بنك كنخلصوها واحد البايمون اللي كيكون عندي كونستانت. الا لاحظتوا معايا في هذا ليكزامبل هذا وفي الكا الاول اللي هو كا جينيرال pendant toute la durée d'emprunt كتكون عندي même annuité. غتلقاو pour la première année نفس l'annuité 26, pour la deuxième année, pour la troisième année, pour la quatrième année et même si pour la cinquième année هنايا غيتبدل غير نو باطون. دونك هذا هو اللي كنعنيو بها انيتي كونستانت، كتبقى عندي نفس لانويتي pendant toute la durée d'emprunt. وهذيك لانويتي et cette somme هاد ديال لا somme ديال لانويتي كتكون عندي divisé entre l'intérêt و remboursement du principal اللي هو l'amortissement. وكيفاش كنحسبوا هاد لانويتي هادي؟ كيفاش كنحسبوها؟ كنديرو capital restendu divisé sur le taux d'intérêt sur 1 moins 1 plus le taux d'intérêt à la puissance moins n. نبداو l'exemple الاول واللي هو كان 1. هذا الكا جينيرال ديال لانويتي كونستانت. في هذا الكا جينيرال نشوفوا كيفاش غادي نديروا ان طابلو دو رومبورسمون ديال لامبرانت ملي تكون عندي انويتي كونستانت بلا ديفيري دامورتيسمون بلا ديفيري دانتيري. غنحطو كيف العاده لي زاني كابيتال ريستوندو لي زانتيري لامورتيسمون لانويتي. وهنا لي زاني ديالنا قالوا لينا لا دوري سي 5 ans دونك غيكون عندي 5 سنين. capital restendu قالوا لينا ان امبرانت بانكير ديال 100 دونك نحطو capital restendu 100. هنا ما عندي لا ديفيري دانتيري لا حتى شي حاجه دونك لي زانتيري ديالي غادي نحسبهم ندير 100 بلوتو دانتيري هو 10% ديال 10. لامورتيسمون هنا ما غاديش نحسبها، ما غاديش نحط كاع لو مونطون ديال لامورتيسمون ونمشي نحسب بعدا اول حاجه هي لانويتي ديالي نمشي نحسبها. كيفاش غادي نمشي نحسب لانويتي؟ غادي نطبق هذيك القاعده اللي قلت لكم في الاول اللي هي كابيتال ريستوندو اللي هو 100 نضربها بلو طو دانتيري اللي هو 10% نقسمها على 1 ناقص 1 زائد 10% ديال لو طو دانتيري على بيسانس موان ان هي لا دوري دومبرانت. شحال عندي انايا في لومبرانت ديالي، شحال المده ديال لومبرانت ديالي هي 5 سنين دونك ندير 5 ans ايغال 26. غادي نرجع غادي نحط 26 ديالي في لانويتي. وباش نجبد لامورتيسمون كيما قلت لكم لانتيري بلس لامورتيسمون ايغال لانويتي. كيفاش نلقى لامورتيسمون؟ ندير لانويتي موان لي زانتيري تعطيني لامورتيسمون. هنا هذا بحال ماشي بحال هذا المود ديال رومبورسمون ديال لانويتي كونستانت ماشي بحال مود انفين و امورتيسمون كونستانت. لا، هنا باش نلقاو لامورتيسمون كنلقاوها انطلاقا من لانويتي حتى تنحسبوا لانويتي هي الاولى كنلقاو المونطون ديال لانويتي عاد كنمشيو نحطو شحال كتساوي لامورتيسمون انطلاقا من ديك لانويتي اللي لقينا في الاول. دونك اون اي اوبليجي اننا نكالكوليو بور بروميير ايتاب لانويتي ابري نكالكوليو ديك ساعات لامورتيسمون. داكشي باش انا لقيت 26 ديال لانويتي وعاد مشيت نحسب لامورتيسمون اللي هي 26 ناقص 10 هي 16. نمشيو لا دوزيام اني كيفاش نلقاو كابيتال ريستوندو؟ نفس اللوجيك كنبقى خدامين به كيما قلت لكم. نشوفوا واش خلصت لانتيري، نجي نلقى هنا عادي خلصت لانتيري دونك ما غاديش سي با لابين انني غادي نزيد لانتيري هنايا نخليه عادي ما نزيدوش. نشوف واش خلصت لامورتيسمون غنلقى راسي عطيت لابونك واحد البركه ديال 16 درهم دونك ندير هذيك 100 ونقسم منها 16 تعطيني 84.
هذا هو الكابيتال ريستوندو ديال العام الثاني. نحسب ليه لانتيغي 84 10% هي 8. لامورتيسمون كيفاش غادي نلقاها؟ غادي كما قلت لكم انطلاقا من لانويتي. هنايا راه ملي حسبت لانويتي بالنسبه للعام الاول صافي كتكون عندي راه هي نيت ديال كلشي ديال العام الاول والثاني والثالث والرابع والخامس كتبقى نفس لانويتي. هنايا بالنسبه لو كا ديال رومبورسمون باغ انويتي كونستانت في لو كا جينيرال كنزلوها نيت هي على كلشي. دونك هنايا باش نلقى لامورتيسمون عاوتاني نعاود نفس الحاجه، عندي 26 نقص منها 8 غتعطيني هي 18. ابري في troisième اني غندير نفس الشيء، غادي ندير الكابيتال ريستوندو نقص منه لامورتيسمون. وهنا ديجا خلصت لانتيغي يعني نقص غير لامورتيسمون ما نزيد لا انتيغي لا والو. ندير 84 ها هي 84 ونقص منها لامورتيسمون 18 تعطيني 66. نحسب لانتيغي عاوتاني لامورتيسمون قلت لكم كنلقاو انطلاقا من لانويتي. عندي 26 ناقص 7 هي 19. ونمشيو عاوتاني للعام الرابع 66 نقص منها 19 هي 46. لي زانتيغي 47 في 10% الماجوري تعطيني 5. ابري لامورتيسمون ديال 26 ناقص 5 هي 21. وانا غادا سنكمل حتى نكمل الطابلو ديالي. وفي العام الخامس عاوتاني نفس الحاجه. عاوتاني في العام الخامس ندير نفس الحاجه، نشوف الكابيتال ريستوندو ديال العام الخامس ندير هو كابيتال ريستوندو ديال العام اللي فات ونقص منه لامورتيسمون يعني 47 ناقص 21 هي 29. 29 في 10% غتعطيني 2.6 دونك الماجوري هي 3. باش نلقى لامورتيسمون نلقاها انطلاقا من لانويتي اللي ديجا حسبت ليه هي 26 دونك 26 نقصها من 3 تعطيني 23. وبحال هكا نكون خدمت لو كا جينيرال. وكما لاحظتوا لانويتي راه كتبقى كونستانت. اصلا هادي راه المود ديال لانويتي كونستانت دونك لي زانويتي في كاع لا دوري ديال لومبرانت كتبقى كما هي، كتبقى نفس لانويتي. عندي اللي كيتبدل هو لانتيغي و لامورتيسمون. لانتيغي راه وريتكم كيفاش كنحسبوه، و لي زامورتيسمون كنلقاوها اوبليغاتوارمون انطلاقا من لامورتيسمون ديالو من لانويتي ديالو. نكملو نمشيو اكزامبل ثاني. الاكزامبل الثاني والكا الثاني ندير لكم دوزيام كا. هنا غادي نبداو نهضروا على لي كا اكسيبسيونيل اللي فيهم ديفيري، سوا ديفيري دانتيغي سوا ديفيري دونبرانت سوا ديفيري توتال و بارسيال. نبداو بديفيري دامورتيسمون. ناخدو اكزامبل ان امبرانت بانكير ديال 150 درهم، لو طو دانتيغي 10%، لا دوري 5 ans, remboursement par annuité constante différé d'amortissement de 3 ans. يعني كنعرف شنو كتعني ليا ديفيري d'amortissement de 3 ans، يعني راه ما نخلصش هذاك لامورتيسمون المده ديال 3 سنين، مي ابري راه نبدا نرجع للعادي، نبدا نخلص لامورتيسمون ديالي. هنا في بروميير اني كما قلت لكم راه الطابلو كيبقى هو نفس اللوجيك. لي زاني كابيتال ريستوندو لانتيغي لامورتيسمون لانيتي العام الاول الثاني الثالث الرابع الخامس. بالنسبه كابيتال ريستوندو غادي نحط اول حاجه داك لومبرانت اللي كان عندي اللي خديته من لا بانك، خديت 150. نحسب لانتيغي. بالنسبه للانتيغي ما قال لي لا عندك لا ديفيري دانتيغي لا حتى شي حاجه، دونك غنخلص لانتيغي ديالي. كيفاش لانويتي؟ بالنسبه للانويتي ديال العام الاول كيفاش غادي نحسبوها ولا كيفاش غنلقاوها؟ كاين اللي غيمشي غيقول لي غادي نحسبها بنيت نعاود ديك الريلاسيون ديال كابيتال ريستوندو فوا لو طو دانتيغي سور 1 1 بلس 10% على بويسونس موان 1 ونجيو نحط هنايا هذه هي لانويتي ديالي. لا ما نديرش بحال هكا. علاش؟ حيت هنا انايا عندي ديفيري ديال لامورتيسمون، دونك ما خلصش لامورتيسمون، مخلصه غير لانتيغي. وشنو هي لانويتي؟ هي لانتيغي بلس لامورتيسمون. ولا انا ما كنتش خلصت هاد لامورتيسمون، يعني لانويتي شنو كتساوي؟ هي لانتيغي.
بلا ما كاع نحسبها ولا نمشي ندير شي حاجه. راه انا ما خلصت ديك لامورتيسمون ديالي، ما خلصتهاش. يعني لانويتي هي لانتيغي بلس لامورتيسمون. وشنو هي لانتيغي وشنو هي لانويتي؟ هي لانتيغي بلس لامورتيسمون. دونك 15 بلس 0 هي 15 هي لانويتي. لا داعي انني نحسبها ملي كيكون عندي لي كا ديال لانويتي كونستانت ديفيري دامورتيسمون. ملي كيكون عندي ديفيري دامورتيسمون الا كانت عندي داك العام ما خلصت لامورتيسمون، دونك كندير لانويتي كتكون هي لانتيغي، حيت لانتيغي بلس لامورتيسمون هي لانويتي، وانا لامورتيسمون ما عنديش دونك زيرو هي 15 بلس زيرو هي كام. نمشيو للعام الثاني. العام الثاني عندي 150 عاوتاني تبقى هي 150. علاش خليت نفس الكابيتال ريستوندو؟ نمشيو بنفس اللوجيك اللي هضرت لكم عليه، ان ناخذوا كابيتال ريستوندو القديم اللي هو 150، نشوف واش خلصت انا شي انتيغي ولا ما خلصتوش. انا خلصت الانتيغي يعني ما نزيدوش. انا نشوف واش خلصت شي امورتيسمون، ما خلصتهاش كان عندي ديفيري، دونك ما نقصهاش، يعني تبقى عندي 150. ما نزيد ما نقص، تبقى 150 هي نيت. نحسب لها الانتيغي عاوتاني هي 15. بالنسبه للانويتي نفس الشيء، انا هزت 15 ديال الانتيغي هي نيت ديال لانويتي. تقولوا لي علاش؟ راه سبق لي شرحتها. هنا عندي ديفيري دامورتيسمون، دونك راه ما غاديش نمشي نحسب ما غاديش نمشي نحسب لانويتي وندير ديك القاعده ديال نمشي ندير بحال هكا، بحال اللي لقيت هنايا 26. مشيت درت الكابيتال ريستوندو فوا 10% على هادي باش نلقى لانويتي. ما تنساوش في هاد لو كا هذا كانت عندي لامورتيسمون خلصتها، ما كانش عندي فيها ديفيري، كانت عندي مخلصه لامورتيسمون. داكشي باش اضطريت انني نحسب لانويتي. عاد باش نحسب لامورتيسمون ندير لانويتي موان لانتيغي تعطيني لامورتيسمون. اما انايا في الكا ديالي هنايا ما عنديش لامورتيسمون، عندي ديفيري دامورتيسمون، دونك لانويتي تكون هي ايغال نيت لانتيغي حيت لامورتيسمون ما كايناش. و حتى بالنسبه للكا الثاني وبالنسبه للكا الثالث نفس الشيء. 150 كيفاش جبتها راه نفس اللوجيك عاوتاني. 150 القديمه اللي كانت عندي ديال الكابيتال ريستوندو الثاني، نشوف واش خاصني نزيد على شي انتيغي لا ديجا مخلصاهم، واش خاصني نقص شي امورتيسمون لا ما عندي حتى شي امورتيسمون نقص، دونك كتبقى 150. الانتيغي 150 في 10% هي 15. الانتيغي هنايا عندي ديفيري دامورتيسمون، دونك لانويتي تبقى هي 15. نمشيو ل كاتريام اني. غتبقى نيت نفس الكابيتال ريستوندو. بالنسبه للانتيغي راه باين 150 في 10%. نمشي نشوف هنايا لامورتيسمون شحال عندي. هنايا انا ما عارفش لامورتيسمون شحال عندي، ما عارفهاش، نعرف شحال عندي في لامورتيسمون. شنو نمشي ندير؟ انا هنا ما قال لي لا ديفيري لا والو. ديفيري فين كان بالنسبه لهاد 3 زاني الاولين هما اللي كان فيهم ديفيري، اما من بعد ما بقاش عندي ديفيري، يعني غنخلص لامورتيسمون. كيفاش نلقاها؟ كما قلت لكم كنلقاوها انطلاقا من لانويتي، حيت هنا راه عندي انويتي كونستانت، يعني نلقى لانويتي عاد نجي نلقى لامورتيسمون، يعني نمشي نلقى لانويتي ديالي شحال كتساوي. غنمشي نشوف لانويتي ديالي شحال كتساوي، ندير ايغال كابيتال ريستوندو اللي هو ديال كاتريام اني. انا باغي لانويتي ديال كاتريام اني هي 150 ضربها في لو طو بورسون قسمها على 1 ناقص 1 زائد 10% على بيسانس موان 2 غتعطيني ايغال 86. نجي نحط هاد 86 ديالي نحطها هنايا، ها هي 86 وراه درت لكم جوستيفيكاسيون كيفاش لقيت 86. ابري نجي نحسب لامورتيسمون ديال 86 ناقص 15 هي 71. ونعاود نقول لكم ما يجي شي واحد مثلا يقول لي علاش في هاد لي 3 زاني ما حسبتيش لانويتي، حيتاش هنا كان عندي ديفيري دامورتيسمون وكنعرفوا ان لانويتي ايغال لانتيغي بلس لامورتيسمون، دونك لانويتي بما انني ما مخلصاش لامورتيسمون راه تكون هي لانتيغي. اما هنا جو سوي اوبليجي انني نمشي نحسب لانويتي حيتاش لامورتيسمون ما عنديش فيها لا ديفيري لا والو، غنخلص لامورتيسمون. وكيفاش نعرف لامورتيسمون؟ في لو كا ديال المود باغ رومبورسمون باغ انيتي كونستانت نمشي نحسب ديك لانويتي ولقيتها هي 86 عاد نرجع نحسب لامورتيسمون. ابري 5 اني نفس الشيء،
نفس البرانسيب اللي قلت لكم باش نلقاو الكابيتال ريستوندو ديال العام الخامس. هناخد الكابيتال ريستوندو ديال العام اللي فات ديال العام الكاتريام اني، وغنشوف واش خلصت لانتيغي، لقيت راسي مخلصه لانتيغي يعني ما عندي ما نزيد، ونشوف واش لامورتيسمون خلصتها. القا خلصتها هي 71. دونك ندير 150 ناقص 71 تعطيني 79، ونكمل الحساب. 79 في 10% هي 7. لامورتيسمون ديالي قلت لكم كنحسبوها انطلاقا من لانويتي الا كان عندي المود دانويتي كونستانت. هنايا سوا انني نمشي نعاود نحسب لانويتي، يعني ندير 79 فوا 10% على 1 ناقص 1 زائد 10% على بويسونس موان 1 حيت هنا بقى ليا غير عام، وتعطيني ديك الساعه تخرج ليا نفسها، تخرج ليا 86. سوا ما بغيتش نعذب راسي في الحساب ونصحكم لا زعما تحسبوها حيت راه كتبقى نيت، بما انني عندي المود دو رومبورسمون باغ انيتي كونستانت، يعني اون فوا كتفوتو هاد ديفيري كتبقى كونستانت. انا مشيت حسبتها ولقيتها هنايا 86، دونك راه تبقى كامله هاد لي زاني كاملين اللي بقاو ديال لومبرانت غتبقى نفس المونطون 86. سوا مثلا كون كان عندي هنايا لي زاني مثلا 6 ans ولا 7 ans غتبقى 86. ولكن كنهضر ملي كنفوت ديفير، ملي كنفوت داك الكا اكسيبسيونيل عاد بحال اللي كنرجع للعادي، عاد تيولي عندي داكشي كونستانت. عاد الا كانت لانويتي كونستانت كتبقى كونستانت، كان المود دامورتيسمون كونستانت كيما شرحت لكم في الفيديو اللي قبل كتبقى لامورتيسمون كونستانت. مي هنا فهاد لو كا عندي انيتي كونستانت. دونك ملي تنفوت اون فوا كنفوت لي زانتيغي الديفيري ديال لامورتيسمون اللي عندي كترجع لانويتي كونستانت كتبقى 86. وصافي حنا كملنا لو كا ديال ديفيري دامورتيسمون. نمشيو دابا ديفيري دانتيغي، لو كا ديال ديفيري دانتيغي. هذا اكزامبل. نمشيو عندي اكزامبل 3. هنا في هاد ليكزامبل غنتريتيو لو كا ديال رومبورسمون باغ انيتي كونستانت ديفيري دانتيغي. هاو ديفيري دانتيغي رومبورسمون بقاو نفس لو مود دو رومبورسمون اللي هو انيتي كونستانت، مي ديفيري هاد المره دانتيغي ماشي ديال لامورتيسمون. ناخدو ديفيري ديال 2 ans، ديفيري 2 ans. غنمشي كيما العاده للطابلو ديالي، غنحط لي زاني كابيتال ريستوندو لي زانتيغي لامورتيسمون لانيتي. نحط جوج شرطات هنايا حيت قال لي ديفيري دانتيغي، يعني ما نخلصش لانتيغي ندير جوج شرطات بالنسبه للانتيغي. نمشيو كابيتال ريستوندو. انا عندي في ليكزارسيس ديالي عندي لومبرانت بانكير ديال 100، دونك نحط 100. كيفاش غادي نلقى دابا لانويتي والامورتيسمون؟ ركزوا معايا مزيان. قلت لكم ملي دابا انا ما عنديش ديفير دامورتيسمون، عندي ديفير دانتيغي. دونك لامورتيسمون كيفاش كنلقاوه انطلاقا من لانويتي، يعني بروميير ايتاب اللي كندير فهاد لو مود ديال لانويتي كونستانت كنحسب لانويتي ديالي شحال. نمشي نشوف نحسب لانويتي ديالي. هاني بالنسبه غادير لكم عليها نجيمه وحده، ها هي ايطوال وحده، ها هي جوستيفيكاسيون ديالها. هما هاد جوج هادو انا نشرح لكم كيفاش. اول حاجه غادي نمشي نحسب لانويتي. راني حسبت لانويتي، نشد الكابيتال ريستوندو نضربو في 10% على 1 ناقص 1 زائد 10% على بويسونس موان 5 حيت عندي 5 في هذيك في لا دوري دونبرانت تعطيني هي 26. ياك قلوا معايا 26. غتقولوا لي علاش هنايا حطيتي 16 وما حطيتيش 26؟ علاش حطيت 16 وما حطيتش 26؟ علاش حطيت 16 وما حطيتش 26؟ هذيك 26 الا مثلا كون حطيت هنايا 26 هاد 26 هادي شنو تتعني ليا؟ هاد 26
راه فيها لانتيغي وفيها لامورتيسمون. يعني ديك لانويتي اللي حسبت انايا بهاد القاعده هذه، ها هي حسبت انايا لانويتي هاد 26 هادي راه الي ايغال لشنو؟ الي ايغال لانتيغي بلس لامورتيسمون ياكو. مي انايا عندي في العام الاول، في العام الاول ديالي طابا هنايا في العام الاول ما خلصتش لانتيغي، داكشي باش خاصني نقص المونطون ديال لانتيغي عاد باش تعطيني القيمه ديال لانويتي الحقيقيه، حيت هنا ما خلصتش لانتيغي ديالي. هاد 29 راه كانت فيها لانتيغي بلس لامورتيسمون ايغال 29، وهاد لانويتي هادي ملي حسبتها لقيتها 29 راه ماشي هي ديال لامورتيسمون بوحدها، راه ديال لانتيغي بلس لامورتيسمون. داكشي باش خاصني نلقى انايا القيمه ديال لامورتيسمون وديال لانويتي الحقيقيه، اعتبارا انني ما خلصتش داك لانتيغي ديالي. شنو غندير؟ ناخذ ديك 29 اللي خرجت ليا باش حسبت، باش بغيت اللي هي نيت لانويتي باش حسبتها لقيتها هي 26، وقلت لكم 26 ايغال لانتيغي بلس لامورتيسمون. اني باغا نعرف شحال لانويتي وشحال لامورتيسمون، باعتبارا ان عندي واحد ديفيري دانتيغي، ان هاد لانتيغي ما خلصتوش. شنو غتكون لامورتيسمون ديالي؟ ايغال لانويتي موا لانتيغي، حيت شنو هي اصلا لانويتي؟ هي لامورتيسمون بلس لانتيغي. دونك ايغال 27 نقص منها داك لو مونطون ديال لانتيغي اللي انا ما خلصتش واللي نورمالمون كان عليا نخلصو، مي فهاد لي كا عندي ديفيري دانتيغي ديال ديفيري دانتيغي. نورمالمون هنايا كان عليا نخلص 100 فوا 10% فوا 10%، مي فوا 10%. مي انايا ما خلصتش ما خلصتش انايا هاد لي زانتيغي هادو، هاد 100 فوا 10% ما خلصتهاش، ما خلصت لانتيغي، كان عندي ديفيري. دونك هاد 29 كون درت 10 زدت عليها 16 غتعطيني نيت هي 29. ولكن انايا هاد 29 لا كتساعدني ليا لانتيغي بلس لامورتيسمون، انا ما خلصتش ديك لامورتي، انا ما خلصتش هاد لانتيغي. دونك هاد 100 فوا 10 خاصني نقصها من ديك 29، من هاد 29 ديال اللي لقيتها في لانويتي اتعطيني هي 16. ها هي 16. وغادي نرجع غادي نحط في الطابلو ديالي، ها هي 16 ديال لانويتي ولامورتيسمون حتى هي 16. غادي نمشي عاوتاني الدوزيام اني وغادي تفهموا اكثر شنو بغيت نقول لكم. في الدوزيام اني باش نعرف الكابيتال ريستوندو كما قلت لكم غادي نشوف واش خلص، باش نعرف في الدوزيام اني الكابيتال ريستوندو شنو خاصني ندير. خاصني نعرف راسي واش خلص لي زانتيغي ولا لا. نسول راسي اول سؤال هو واش خلصت لي زانتيغي. غادي نلقى راسي كان عندي واحد ديفيري دانتيغي ما خلصت لانتيغي، دونك خاصني ندير الكومول، خاصني نجمع داك لانتيغي اللي ما خلصتش نزيدو على الكابيتال اللي كان عندي. دونك انا كان عندي 100 غنزيد عليها غنزيد على لانتيغي اللي هي 100 فوا 10%، غنعمل ب 100 تعطيني 100 فوا 1 بلس 10% موان لامورتيسمون ديالي ناقص داكشي. هذا هو السؤال الثاني اللي كنسولو راسي، هو لامورتيسمون واش خلصها. نلقى راسي لامورتيسمون ديجا مخلصها، دونك كندير 100 فوا 1 بلس 10% موان 16 غتعطيني هي 94. غادي نمشي لانويتي ديالي ولامورتيسمون ديالي كيفاش غادي نلقاهم. غنلقاهم بنفس الكونسيبت اللي قلت لكم في هاد لاني الاولى. انا هنايا ما خلصتش لي زانتيغي، كان عندي واحد ديفيري دانتيغي، دونك خاصني نقلب على شحال هي لامورتيسمون ديالي. انا نحاول نشرحها لكم بطريقه اخرى.
شحال هي لامورتيسمون ديالي. باش نلقى لامورتيسمون ديالي عندي انايا نخدم في لو مود دانويتي كونستانت، يعني ما نلقى لامورتيسمون حتى بعدا نكون عارفه لانويتي، نمشي نحسب شناهي لانويتي، علما ان عندي كابيتال ريستوندو هنا 94. رجعوا معايا نمشيو للقاعده، ها هي 94 في 10% على 1 ناقص 1 زائد 10% على بيسانس موان 4، حيت بقات عندي 4 سنين، لا دوغي دومبرون بقات 4 سنين، بس حنا في العام الثاني، يعني بقات عندي العام الثاني والثالث والرابع والخامس. نرجع نوريكم هنايا، هانتوما العام الثاني الثالث والرابع والخامس. أتعطيني هي 29.6 واللي هي الماجوري هي 30. هاد 30 هي ديال لانويتي متفقه معاكم، وهاد 30 شنو كتساوي؟ لانتيغي بلس لامورتيسمون. ما غاديش نمشي نجي ونحط هنايا 30 في الاخر في لانويتي ديالي. الا حطيت هنا 30 راه بحال لي انا راه ما عنديش ديفيري دانتيغي، بحال لي خلصت لانتيغي، بحال لي خلصت ومخلصه لامورتيسمون وهنا جيت حطيت 30. الا ديك 30 راه مجموع فيها لانتيغي ولامورتيسمون. دونك انا شنو خاصني ندير؟ خاصني نحيد المونطون ديال لانتيغي باش يبقى ليا غير المونطون ديال لامورتيسمون، ونرجع نشوف شنو غندير. انا عندي هنايا لانويتي هي 30، وعندي واحد القاعده كتقول لي ان لانويتي ايغال لانتيغي بلس لامورتيسمون. دونك الماط غادي نجبد انايا القيمه ديال لامورتيسمون، غندير لامورتيسمون ايغال لانويتي موان لانتيغي غتعطيني ايغال لانويتي ديالي ديجا حسبتها هنايا هي 30، ها هي 30 غنقص منها المونطون ديال لانتيغي. نمشي نشوف شحال هو المونطون ديال لانتيغي. هنايا لانتيغي انا ما خلصتوش، ولكن شحال كون خلصتو شحال هي القيمه ديالو؟ هي 94 في 10%. دونك ندير 94 في 10%، ها هي 94 في 10% تعطيني 20.6 اللي هي 21. دونك هاد 21 هي القيمه ديال لامورتيسمون. وغنرجع الطابلو ديالي دابا غندير فيه لامورتيسمون هي 21. دونك شنو هي لانويتي؟ هي لامورتيسمون بلس لانتيغي هي 21. هكا عندي جواب صحيح، حيت مثلا كما قلت لكم كون هنايا مثلا حطيت خرجت ليا لانويتي 30، كون حطيت هنا 30 غتكون عندي خطا. علاش؟ حيت هاد 30 راه بحال لي اعتبرت انا راسي مخلصه لانتيغي وعادي ومخلصه حتى لامورتيسمون اللي هي 21. مي انايا راه كان عندي واحد ديفيري دانتيغي ما مخلصش لانتيغي. دونك هاد 30 انا جو سوي اوبليجي نقسم من هذاك لانتيغي اللي انا ما مخلصاش عاد باش تعطيني القيمه ديال لامورتيسمون الحقيقيه، باش عاد هي تكون لانويتي، حيت 21 الا زدنا على 0 تعطيك هي 21. دونك هاد 30 مخاصناش نديروها، خاصني هاد 30 نحيد منها لانتيغي. نكملو بالنسبه للعام الثالث شحال غيكون عندي الكابيتال ريستوندو. كما قلت لكم راه نفس اللوجيك، هذاك الكابيتال ريستوندو القديم كنزيدو عليه لي زانتيغي اللي ما خلص اللي هي 94 فوا 1 زائد 10%، وكنقص منه لي زامورتيسمون اللي هي 21 تعطيني 82. ابري 82 في 10% هي 8. كيفاش نلقى لامورتيسمون ولا نويتي؟ دابا قلت لكم ما كنلقاو لامورتيسمون حتى كنمشيو نحسبوا لانويتي، راه نفس البرانسيپ نفس اللوجيك. نمشي نحسب لانويتي علما ان الكابيتال ريستوندو هو 82. نمشي نحسب لانويتي ديالي نفس القاعده 82 في 10% على 1 ناقص 1 زائد 10% على بيسانس موان 3. راه بقات عندي 3 سنين ديال لومبرانت ايغال 33. نرجع للطابلو ديالي ونحط 33. غتقولوا لي هنايا علاش ما درتيش بحال اللي كنتي كديري في هاد عامين، شديتي ديك 33 ونقصتي منها المونطون ديال لانتيغي وعاد عطاتك لامورتيسمون؟ لا،
33 علاش كيما خرجت ليا لانويتي كيما حطيتها، حيت هنا ديجا انايا لانتيغي ديالي مخلصاه، ما عنديش واحد ديفيري دانتيغي، ما عنديش واحد الكا اكسبسيونيل، لانتيغي مخلصه، دونك كنحط المونطون ديال لانتيغي عادي. هاد 33 راه هي نيت المجموع ديال لانتيغي ولا مارتيسمون، هي نيت غادي نحطها 33، ما عنديش مشكل. ولا مارتيسمون كيفاش نلقاها؟ ندير 33 ناقص لانتيغي اللي هي تعطيني لامورتيسمون هي 25، ما عندي حتى شي مشكل. ماشي بحال هادو هنايا ما كنتش انا مخلصه لانتيغي، دونك داك القيمه اللي تتخرج ليا في لانويتي كان ضروري خاصني نحيد منها المونطون ديال لانتيغي باش تعطيني غير لامورتيسمون بوحدها، حيت هي اللي خلصت. ونكملوا عاوتاني في العام الرابع كابيتال ريستون يكون عندي هو 82، ونزيد عليه نقص منه بلوتو 25 حيت لانتيغي ديجا مخلصه، عطيني هي 57، و لانتيغي هي 57 10% ماجوري هي 6. لامورتيسمون كيفاش نلقاها؟ كليكم انطلاقا من لانويتي هي 33 ناقص 6 هي 27. وهنايا هاد لانويتي سوا انني تنحسبها، يعني تنمشي ندير ديك القاعده ديال لانويتي 57 في 10% على 1 ناقص 1 زائد 10% على بيسونس موان 2، سوا غير هاد 33 اللي لقيتها هنا كنعاود ننزلها بالنسبه لي زاني كاملين 33 33 33، حيت عندي هنا لو مود ديال لانويتي كونستانت، وكاع حتى الا كما قلت لكم حتى الا كاع حسبتوها راه تخرج لكم نفس العدد 33. وهنا غادي تسولوني وتقولوا لي علاش هنايا بما اننا عندي المود ديال لانويتي كونستانت علاش ماشي حتى هنايا كونستانت؟ نعاود نقول لكم هنا كان عندي دي كا اكسيبسيونيل، كان عندي ديفيري دانتيغي، دونك باش كيكون عندي ديفيري دانتيغي ما كيبقاش لانويتي كونستانت، حتى تنفوت الديفيري عاد تتولي عندي كونستانت. نمشيو نكملوا العام الخامس هو الكابيتال ريستون ديال العام الرابع، نقص منه لامورتيسمون يعني 57 ناقص 27 هي 30، لو طو دانتيغي هو 3، عاوتاني 33 نقص منها 3 هي 30، وبحال هكا غادي نكون ساليت لي كا ديال ديفيري دانتيغي، ونمشيو نشوفو لي كا ديال ديفيري توتال باش كيكون عندي ديفيري توتال. هذا الكا الرابع قالك ان امبرانت بانكير ديال 100 درهم، لو طو دانتيغي retenu 10%، durée d'emprunt 5 durée ديال l'emprunt 5 ans، remboursement par annuité constante، ديفيري توتال. هاد المره عندي توتال يعني عندي ديفيري ديال لانتيغي ما نخلصوش وديال لامورتيسمون حتى هي ما نخلصوش في المده ديال العامين، العام الاول والعام الثاني. كيما العاده كنحط لي زاني كابيتال ريستوندو لي زانتيغي لامورتيسمون لانويتي، غنحط الكابيتال ديال لومبرانت ديالي هو 100، هنا عندي ديفيري توتال دونك حط شطه، وهنا لانويتي بيان سور انا ما مخلصه لو انتيغي ما مخلصه لامورتيسمون غتبقى شطه عادي 0 0. في العام الثاني غنبغي نعرف شنو هو الكابيتال ريستوندو، كيما قلت لكم كيبقى نفس البرانسيپ. كنشوف كنسول راسي دو كيسيون. اول كيسيون واش خلصت لانتيغي هنا ما مخلصاش، دونك خاصني نزيدو ندير 100 فوا 1 بلس 10% اللي هي راه 100 زائد 100 في 10% اللي كنت غتخلص هنايا، وانايا عملت هنايا نقص منها لامورتيسمون واش خلصها؟ لا، يعني ما عندي ما نقص، دونك غتبقى 100 في 1 زائد 10% هي 110. نمشيو العام الثالث شنو هو كابيتال ريستوندو؟ هو الكابيتال ريستوندو ديال العام الثاني غنزيد عليه لانتيغي نقص منه لامورتيسمون، نفس البرانسيپ. ها الكابيتال ريستوندو 110 نزيد عليه لانتيغي اللي ما خلصش هنايا اللي هي 110 في 10%، نعمل ب 110 نضربها في 1 زائد 10% تعطيني هي 121. نبينها لكم هنايا هي 110 زائد 110 في 10%. في 10% هي نعمل 110 هي 1 زائد 10% هي 121. نمشي هنايا
121 في 10% هي 12. نمشي لامورتيسمون ديالي، قلت لكم كيفاش كنلقاو لامورتيسمون. الا كان عندي المود ديال لانويتي كونستانت كنلقاوها انطلاقا من لانويتي، يعني ضروري نمشي نحسب لانويتي هنايا. عقلوا معايا الكابيتال ريستوندو هو 121، دونك انطلاقا من 121 نمشي نحسب لانويتي ديالي. ها هي 121 في 10% على 1 ناقص 1 زائد 10% تعطي هي 49. دونك ها هي لانويتي ديالي 49. غادي نبقى ننزل هاد 49 على كاع لي زاني اللي باقيين عندي ديال لومبرانت. 49 49 49 حيت عندي مود ديال لانويتي كونستانت. قلت لكم اون فوا كنفوتو ديفيري راه كتولي و اون فوا حسبت لانويتي كتبقى كونستانت على الكماله ديال لا ديغي دومبرانت ديالي كامل. نمشيو نلقاو لامورتيسمون نديرو 49 ناقص 12 هي 37. بالنسبه للكا الرابع نديرو كابيتال ريستوندو ديال الثالث اللي هو 121 ونقص منه 37. ما غاديش نزيد لهدايا حيت ديجا خلصتو. تعطيني هي 100 وهي 81 طو دانتيغي 8. باش نلقى لامورتيسمون ندير 49 ناقص 8 هي 41. نمشي للعام الخامس هو ندير 81 نقص منها لامورتيسمون 41 ديال 41 و 49 ناقص 4 هي 45. بحال هكا غادي نكون ساليت كاع لي كا لي ديال المود دو رومبورسمون. وبحال هكا غادي نكونوا كملنا كاع لي كا بوسيبل وكاع لي مود دو رومبورسمون اللي هما 3 مود دو رومبورسمون انفين و امورتيسمون كونستانت و انويتي كونستانت و تريتينا كاع لي كا بوسيبل. وبزاف كيتحطوا لامورتيسمون كونستانت و لانويتي كونستانت دونك حاولوا تفهموهم مزيان خاصه لانويتي كونستانت فهموها. واخا هي راه كتبان لكم في الاول صعيبه شويه مي باش تلقوا يديكم شويه في الخدمه وتبداو تحسبوا غيسهل عليكم الامر. و حيت هاد لي طابلو راه كتصايبوهم غير في 30 مينوت كتساليو شويه الفينانسمون كاملين. كديروا طابلو ديال لومبرانت وكتجاوبوا على الكيسيون الثانيه في الفينانسمون هي ديكيسمون افيكتيف و لا كاب. دونك ما كيكونش عندكم وقت بزاف. هادشي باش كنقول لكم خدموا بزاف ديال لي كا باش تلقوا يديكم وتعودوا على هادشي ما تغلطوش فيه. المهم سيروا بنفس اللوجيك بنفس البرانسيپ اللي كنقول لكم. كاين لي مثلا دي بروف دو تي دي اولا لي بروفيسور هاد الطابلو هذا كيزيدوا لكم هنايا واحد لي كولون كيسميو كابيتال ريستوندو مع شي لعبه بحال هكا. تقولوا واش تبقاو تالفين واش نديرو بحال هكا ولا نديرو داك اللي كيقول لنا البروف نزيدو كولون هنا ديال الكابيتال. راه نفس الشيء ما كيتغير حتى شي حاجه. راه هذا صحيح ولا خو صحيح فين داكشي اللي الطابلو اللي ارتحيتو فيه ديروا سواء السكون سواء نقصوه راه نفس البرانسيپ نفس اللوجيك كيدار. هادشي اللي كاين. وانا كنصحكم تخدموا بحال هكا بهاد الطابلو هذا كيزيدوا عليكم زعما الحساب وصافي وصافي. داكشي كامل تقريبا قلت لكم. ان شاء الله في فيديوهات جايين نخدموا دي زيكزام نشوفوا فيهم هاد لي كا ديال لي زامبرانت عاد ابري نشوفوا ديكيسمون افيكتيف. au revoir à la prochaine vidéo inchallah. ما تنساوش كما العاده laissez-moi vos commentaires, abonnez-vous et like.